بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أتقرب إليك وأسألك بالصلاة على النبي الأمي معدن الجود والسخاوة معدن الأخلاق والمروة معدن الألطاف والمودة ومعدن التسخير والمحبة، وصلى الله تعالى عليه وعلى جميع الأنبياء والمحبوبين. اللهم سخر وألف بين المؤمنين والمسلمين كما سخرت وألفت بين الأنبياء والمرسلين، وصلى الله تعالى عليهم أجمعين. يا مؤلف تألفت بالألفة والألفة في ألفة ألفتك يا مؤلف. اللهم سخر في قلوب المؤمنين كما سخرت لمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم سخر في عيني تسخيرا، وسخر في لساني تسخيرا، وسخر في وجهي تسخيرا، سخر في نفسي تسخيرا كثيرا دائما يا مسخر. تسخرت بالتسخير والتسخير في تسخير تسخيرك يا مسخر. سخر لي قلوب كل مخلوقات العلويات والسفليات والروحانيات مع الفتوحات سميعا مطيعا بحظ يا باسط يا جامع يا ودود يا بدوع.